عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الإخوان ديالي، إن شاء الله تكونوا بخير. أنا دابا في مارينا سلا مقابل كورنيش الرباط، تتموقع الميناء الترفيهي مارينا أبي رقراق اللي تتعد من المشاريع البارزة اللي غيرت معالم المدينة، والمكانة ديالها من جد واستقطاب السياح على المستويين الدولي والوطني. فالمشروع تيوقع على مساحة ديال 8 الهكتارات، 4 منها مخصصة للمسطح المائي، تستقبل المراكب الترفيهية والقوارب الصغيرة كاليخوت، يعني عدة أحجام القادمة من عدة دول. وتشمل فضاء مارينا مجموعة من المرافق تتوزع ما بين مطاعم ومقاهي وأماكن ترفيهية، بالإضافة لوحدات سكنية يعني ذات جودة عالية وفنادق ممتازة. وهذه هي زيارتي الثانية لمدينة سلا. هذه المدينة هذه اللي عجبتني كما تيقولوا لها مدينة 7 أبواب، مدينة القراصنة، مدينة الشموع، مدينة الأولياء، وهذا هو الشعار ديال مدينة سلا. نعطيكم الإخوان ديالي معلومات على مدينة سلا. سميت قديما باسم شالا، وتعود بداية المدينة حسب المؤرخين إلى العهد الموحدي القرن 11 ميلادي، وشهدت المدينة عنفوانها وازدهارها في تلك الحقبة. عرفت المدينة تطورا حضاريا عكسته مجموعة منجزات، يأتي في مقدمتها المسجد الأعظم الذي أنشأه يعقوب المنصور الموحدي سنة 1196 ميلادي، ويعتبر عهد المرينية القرن 14 ميلادي فترة ازدهار عمراني وحضاري لا نظير له. تعد مدينة سلا طيلة التاريخ الإسلامي نقطة عبور مهمة بين مدن وعواصم إسلامية حكمت المغرب مثل فاس ومراكش، وبفضل وجود ميناء على سواحل المدينة الذي غدا مركزا للتبادل التجاري بين المغرب وأوروبا، وأدى بدوره إلى استقرار واستمرار النشاط التجاري والصناعي إلى حدود القرن 19 ميلادي. ودابا الإخوان ديالي نخليكم مع الأغنية زوينة على مدينة سلا، وفي الأخير تنقول تنشكر الناس ديال سلا الله يعمرها دار، وشكرا لكم، وتنتمنى من الناس أنهم يعجبهم هذا الفيديو. مرحبا باللي اجا نسلا وزار وزار وليها زياراتها تحلى، واللي جا ما يستبيها. ناس هيسموها سلوان، سورها عالي بالبيبان، فيها الاولياء والضمان، من العاصمة راه تبان. انا سلاوي انا سلاوي، هي ورباط خوت شقاق، فرقهم غيب ورقرق، اللي عرفها فيكم وعاق يجي ويقول لي اسمها. انا سلاوي انا سلاوي. مدينة ما تشبه المدن، سوارها تحكي لك شكون، بالكرم اسمها مرهون. أنا سلاوي من بكري اسمها مقرون، وبالثقافة والفنون العلماء والشعراء الأندلسي فن الملحون. ناس هيسموها سلوان، سورها عالي بالبيبان، فيها الأولياء والضمان، من العاصمة راه تبان. بموسم الشموع زورها إلى كنتي مولوع، صيتها في العالم مسموع. أنا سلاوي شحال من والي فيها مدفون، جنبو شجرة مغروسة،
عبد الله بن حسن بن عجر وسيدي موسى. ناس هيسموها سلوان صورها علي بالبيبان، فيها الأولياء والضمان من العاصمة راه تبان. Thank you.
مشوا وخلاها دموع قوية والحباب يا سيدي الحباب غابوا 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 ومشاو الحباب وخلا طالبين التوبة طلبوا الله لينا يجمع الحباب هلو هاري جاء الله فشت
طلبوا الله لينا جمعنا من عالم ما وحنا زوار
Bakın sen değil mi? Bakın.